السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة او جوج الوصفات من شيء اللي كنرميوه. الوصفة الاولى من هاد البذور، هاد البذور ديال واحد الثمرة اللي كناكلوها وكنرميو. هاد البذور كتنفع مزيان في تنحيف البطن. فاش تنقولوا تنحيف البطن يعني اللي بغى ينحف البطن ديالو او يحيد الدهون المتراكمة في الجسم ديالو، راه اولا تيكون داير الريجيم وكيبغي باش يسرع يحيد الدهون. يعني أنك تكوني دايرة الريجيم هي اللي تحيدي الدهون. هادو هما الثمرة ديال هاد البذور اللي كناكلوها، اللي هو الخروب. الخروب راه زوين بزاف، وبزاف ديال الناس ما كياكلوش ولا ما كيبغيوش ياكلوه، ولكن راه رائع. لا هو لا البذور ديالو زوين بزاف وصالح حتى لموالين مرض السكري. لذلك انا كنديرو، ما عندي فيه مشكل. كنشدوه هكذا الخروب وكنمسحوه بشي طريف ديال الثوب اللي يكون نقي باش ما نفزقوهش، باش ما نغسلوش. ومن بعد كنستعمل اي طريقه، انا كنستعمل هاد الطريقه باش كنحيد هادوك العظيمات ديالو في مره. يعني غادي يحيدو بسرعه في مره، ما نبقاش نحيد بالعظيم. والطريقه كيف ما شفتوا راه سهله، ولكن حاولوا فاش الا بغيتوا تستعملوا هاد الطريقه ديال الموس، حاولوا على يديكم. يعني كديريها بعقل، بشويه، ماشي غديرها بسرعه غتخرجي الموس في يدك. الا كنتي ما غاداش تعرفي غتبداي غير وغير تقطعيهم بين يدك، ولا جات قاصحه في واحد المهراز اللي يكون نقي ديال النحاس ويكون نقي، يعني تمسحيه معقم. لان هاد الاشياء غادي تاكليها وغادا تشربيها، غادا تدقيه واحد شويه، وغادا تحيدي اللب ديالو بوحديتو، غير غادا تهرسيه وتخليه الزريعه بوحديتها. حنا هنا غادي نستعملوا جوج د الوصفات، وبجوج بيهم غنيات بزاف. ولا بغيتو غادي نزيدكم وصفات بزاف ديال الخروب، وصفات صحيه وديال التجميل رائعين بمعنى الكلمه، وصفات غزالين. هنا غادي نديرو جوج فقط، وحده بالبذور وحده بالتمره ديال الخروب كامله اللي نحيدو لها غير البذور. اللي معروف هو ان هاد البذور زوينين بزاف للجهاز الهضمي، لمرض السكر، زوينين الاسهال راه مزيان اللي كيجمعوا الكرش مزيان. غير تكوني طاحناهم وديري واحد المعالقه منهم من بعد ما طحنيهم وتغربليهم، ديري واحد المعالقه وتشربيها بالماء، تبقاي تشربيها هكذا حتى تفوت لك الاسهال. ما عندهمش مساوئ، ما كيضروش، كيهبطوا الضغط ما كيطلعوش. يعني زوينين بزاف للشرايين القلب. وقلبوا عليهم فاش هكذا يكون تشكيك في بعض الاشياء اللي كنقولوا على هذه كدير هذه وهذه في خطره. دخلي لجوجل وكتبي الخروب او بذور الخروب وغادي تعطيك واحد لا ليست كبيره اللي دايرينها الباحثين في هذا المجال ودايرينها الاطباء، وغادي تعرفي الحقيقه. اللي عجبتك ديك الساعه ديريها. انا خديت هاد البذور هكذا واحد الكميه قليله بزاف، وغادي نديرها تطحن. كيف ما تنقول لكم دائما، الا ما كانش غادي يطحن لك الروبو ديالك، غادي تدقيهم مزيان في المهراز. صافي غادي نحاول باش نطحن، غتشد ليا شويه د الوقت. انا هنا قطعت حتى طحنته مزيان. يعني راه الا بقيت كنطحن راه تقريبا شي 5 دقائق ولا 7 دقائق وانا كنطحن. من بعد غادي نغربل، لان رغم انني طحنت غادي يبقاو فيه دي بارتيكول هكذاك قاصحين، خاصنا نحيدوهم. لان هاد المسحوق غادي ناكلوه ونشوفوا الطريقه واش غادي ناكلوه. هاد الوصفه راه كتنحف البطن نهائيا، هذا هو المهم انها كتنحف البطن. وكيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، راه ما كاينش شي حد اللي تيقلب على وصفات باش يحيد الدهون وهو تياكل الدهون ولي بات والخبز بكثره والخبز الابيض وياكل الرفيسه والمسمان والبطبوط. لا، راه الانسان اللي بغى ينحف راه كيدير اصلا الريجيم، ياكل البروتينات، ما ياكلش خبز، ما ياكلش السكر، وياكل الخضروات والفواكه، ويدير سبور. حتى ما قدش يدير سبور بحال الشكل ديالي انا كندير لا مارش. من بعد ما غربلت هاد المكون مزيان. هادو كيف ما كتشوفوا هاد لي بارتيكل قاصحين، ما حتى الطحين ما غاديش يطحنوا. غادي نخوض ياغورت طبيعي، او تخوضي حتى ياغورت عادي. بالنسبه اللي فيهم مرض السكر يخوضوا ياغورت طبيعي. انا هنا غادي نخوض غير واحد الياغورت اللي فيه غير النص. كيف ما شفتوا نتوما، الا كان عندكم مملوء غادي تنقصي منه النصف وخلي غير النصف، وغادي ديري فيه ملعقه مملوءه ديال هاد البذور ديال الخروب رائعين في التنحيف. غادي يحيدوا ماشي غير الدهون ديال البطن،
تيحيدوا الدهون ديال الجسم كامل، ولكن ما كيقيسوش لنا النسيج العضلي، ما كيقيسوش لنا اللحم فين عندنا نقولوا غتضاعفنا، لا، كيحيد لك غير الدهون. والدهون دائما راه كتبان تتبان الترهلات ديالهم، إلا كانوا في الأذرع، في الذقن المزدوج، في البطن، في أي بلاصة. يعني هاد الوصفة الأولى ديال البذور من الليل نستعمل بحال هكذا، من الليل حتى نبغي ننعس. غندوزو للوصفة الثانية واللي حتى هي زوينة زوينة بزاف، وهما هاد الخروب اللي حيدنا منه البذور غادي نستغلهم خصوصا في هاد الفصل أو في تغير الفصول. دابا راه تقريبا أغلبية الناس تيكحوا، كتكون الكحة وتيكون السعال. والمشكل في الأمر هو أننا كاينة في كاينة هاد الشي كاين في هاد الفترة ديال الوباء ديال كورونا، يعني كتختلط علينا الأمور، ما تنبقاو عارفين واش كورونا ولا كحة عادية ولا. من الأحسن أننا نحاربوا هاد الكحة بعدا العادية باش ما تكونش السبب أنه يترتب لنا عليها شي حاجة أخرى، ولا نلقطوا الله يستر والله يحفظ شي فيروس آخر بحال فيروس ديال كورونا. أنا خديت هاد اللب ديال الخروب كيف ما كتشوفوا قدامكم، طحنته وغربلته. هادشي اللي بقى ما غاديش نرميه، غادي نخليه لانني هاد الخروب غادا باقا غندير معكم وصفات بزاف. غادي نزيدو على الخروب اللي باقي عندي، وغادي نخليه حتى نطحنو مره اخرى. الطريقه كتحتاج لواحد الكاس ديال الحليب، هذه ديال السعال، راها كتحارب السعال والكحه مزيان. غادي نديروه فوق النار حتى يوصل لدرجه الغليان. انا خليته دابا فوق النار، وغادي ناخذ ملعقه صغيره، هذه بالنسبه للطفل الصغير. اما بالنسبه الى بغينا طفل كبير، انا حيت الملعقه الصغيره من الكاس غادي ندير ملعقه كبيره. الا كان طفل صغير ديري ليه ملعقه صغيره، طفل كبير او انسان كبير ديري ليه ملعقه كبيره، وكتعمر عليها بداك الحليب الغالي. هادي راه كتصلح حتى للرضع. الرضع ديري ليه شويه، وديري ليه في الحليب ديالو، ولا الا كنت كارضع البزوله ديري ليه غير في الحليب العادي، وخليه حتى الاخر. بالنسبه للرضيع تصفيه وغادي تخليه هكذا حتى يبرد مزيان، هي اللي فاش بغيت نعسي تشربيه. اما بالنسبه للرضيع غادا تصفيه وديري ليه في البيبغون وتعطيه ليه، كيحيد الكحه ويحيد حتى الاسهال اللي كان فيه، وما كيديرش لا كونستيباسيون، ما كيديرش القبض. ماشي اللي كونه كيحيد الاسهال راه كيدير القبض، لا، كيوازن الحاله ديال الامعاء، يعني ما تيكون لا اسهال لا قبض. نتمنى ان هاد جوج الوصفات خصوصا الوصفه ديال التنحيف ولا الوصفه ديال السعال والكحه يعجبوكم، وديروا لي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.